अच्छी शिक्षा इस्तेमाल हो सकती है आगे 2-3 दरख्वास्त मैं किसी ने भेजा ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله ما شاء الله جميل جميل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله
وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء. إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. حتى حتى إذا أتوا على النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده. قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده. جميل. لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر
مزيد مزيد يا شيخ أحسنت. وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. ما شاء الله. وتفقد الطير وتفقد الطير فقال ما هي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. وتفقد الطير فقال ما لي لا والهدهد أم كان من نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر شان قرآن عصمت قرآن قاری زبیر احمد رحمانی صاحب وأدخلني برحمتك في عبادك وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبب
وجئتك من سبأ بنبأ بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والشمس नारे तकबीर हज़रत कुरान कारी कुरान कारी ज़ुबैर अहमद रहमानी साहब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वश्शम्सि वضحاها والقमर إذا والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والشمس ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها
بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر ما شاء الله. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله